L'équipe, السلام عليكم خوتي, j'espère que كامل راكم bien. L'essentiel l'équipe, كيما على بالكم باللي الطوموبيل تاعي سيزاوها la police. نروحو نستناو مع بعض واحد صاحبي يجي يدينا نروحو لل showroom كاش ما نافيكي واحد. المهم طول صاحبنا شويه, هذا نستناوه بلا ما يجي. L'essentiel خوتي, قبل ما يوصل, جميع واحد فيكم حاب يلعب معايا خوتي يدخل عندنا التليجرام, راني حاط تليجرام في ال bio تاع تيك توك, يدخل مرحبا به. المهم l'équipe, صاحبنا راه وصل, نروحو نهضرو معاه. Oui سامي, ياك طولتها شوية يا كان شوية circulation لا بيها انا. L'essentiel كيما على بالك كي خصني طوموبيل, لازمني نجيب واحدة, انايا ما نقدرش نقعد بلا طوموبيل. اصلا جيت باش نديك عند واحد صاحبي عنده showroom, خير اللي تعجبك الباقي عليا. اي OK. مرحبا بك خويا. الله يسلمك خويا العزيز. L'essentiel خصني طوموبيل شابه شويه. إيه، كاينه رانج روفر prix شبابة دخلتني البارح, ارواح شوفها والسومة سهلة صاحبي. اي خلاص مريكلا, طوموبيل ما شاء الله عجبتني. شحال سومتها من الاخر؟ جيك انت 600 مليون. كاش ما يخص خويا ال carte visite عندك, اتصل بينا برك احنا نوصلوها لك باب الدار. ان شاء الله خويا العزيز, merci beaucoup خويا. L'essentiel l'équipe, بالبركة علينا, كيما راكم تشوفوا جبناها, نروحو نديرو لها matricule جزائري, نزيدو نخبطوها بال fumé خوتي, نبدلوها كامل l'équipe, دوك تخرج ما تعقلوها. على حسب شوفوا بان بلي mécanicien راه عنده la charge. Oui خويا تفضل, وش عندك؟ يا خو شوف, حاب نخبطها بال fumé بال zéro, وزيد حاب نبدل لها ال matricule, ديروا les pièces تاع الجزائر وهذا ما كان. يا خو l'essentiel fumé شريكين يحبوا بال zéro, صاحبي قصح له دايره. ريقلة, خليها واحد زوج سوايع وروح ليها. خلاص راهي واجدة, وش رايك؟ اوه شريكي خرجت بري ضربة صاحبي, يعطيك الصحة. هاك خويا تفضل وخلي الباقي عندك. L'essentiel l'équipe, روحو للشركة تاعنا, كلش réglo bien, ستيكينا طوموبيل. ايه l'équipe, barrage ماشي كاع وقت دوك. زير على اليمين تاعك مواطن. OK chef, ماشي مشكل. اعطيني وثائق السيارة. شوف طوموبيل ولا غير هذا وين جبتها من la maison, مازال ما ريقليت لهاش كامل كوارتك تعرف. الله يسهل عليك, ما قلتلكش احكي لي حكايتك, قلت لك وثائق السيارة. اودي شوف, علاش راك تعقد فيها يا خو؟ هاك زيد ملاين وخلينا نجوزو. زيد لي مليون وروح. يا هاك شاف تفضل, ماشي خسارات. اسمع, يجي انت اللي خرجت من الحبس وراك في ال recherche, عس روحك ها. لا بالي شاف, راني داير حسابي, متكسرش كاع راسك, يا تهلا لي في روحك كاش عام ان شاء الله.